السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الواحد يصحى الصبح كده على فيوزات وفيديوهات. حضانة في اسكندرية بتضرب الولاد، وايه انترناشونال وانجليش وفرنش، وبتعلم الولاد والعيال ممتازين فوق الممتازين كمان. ولكن حط تحت ولكن دي 100 خط. هم خطر على اولادنا، بمعنى ان العيل يجي مضروب في دماغه، مضروب على وشه، مخبوط في رجله، مخبوط على ظهره، ويقول لك اصل معلش اصل وقع، اصل خبط في زميله. وتخيلوا كمان ان ممنوع اولياء الامور يدخلوا يشوفوهم بحجه ان كورونا واحنا بنخافوا على اولادكم، واني ممنوع واني ما ينفعش. وحتى لو حبيت اقابل المديره، اقابل المديره امتى يا بنات؟ لما اخد ميعاد مسبق، لان هما ما بيسمحوش بحاجه زي كده. تمام. والمديره دي عامله مشاكل مع طوب الارض، طوب الارض. لا ذكر طبعا، مش هذكر اسم الحضانه ولا اسم، بعيدا عن ذكر اسم المدرسه واسم الحضانه. هي تقريبا ليها فيديوهات. واللي صور كانت عامله من العاملات اللي في الحضانه مصوره، مش ولي امر خالص، لان لو كان ولي امر ما كانش هتتحمل ان ابنها يتضرب بالمنظر ده. ومصورين الطفل بكدمات في جسمه. فهل ممكن ان احنا ندي ترخيص؟ لو احنا جهة سيادية نقدر ندي ترخيص لحضانة زي ده بدون ما ان احنا نمسكها ونشوف هل هي دي مؤهلة ولا مش مؤهلة نفسيا؟ مش شرط انا بعلمك صح وبعلمك برافو والممتاز والحضانة فوق الممتاز، فوق الممتاز. لما يبقى طفل سنه 4 و5 سنين وراح يتعلم، ويجي يقول لك ده انا اتضربت، فالمديره تقول لك لا ما عندناش الكلام ده، هو بس اتخبط في الكرسي، ده زميله حدف عليه ما اعرفش ايه، ودي اطفال وطبيعي ده يحصل في الوقت ده. فالحضانه دي يعني طالما غير مؤهله، وحاليا الحضانه دي يعني بيتحققوا مع العاملين بالاداره بكل اللي فيها. ولو يعني لو طلع الموضوع ده صحيح وحقيقي وحقه كمان مع الاطفال وطلع كلامه صحيح، ما اظنش يعني ان الحضانه دي تنها مفتوحه، اكيد هتتقفل. لان طالما فيها عنف ضد طفل يبقى انت غير سويه، يبقى انت اداره غير سويه، يبقى انت ما ينفعش تكوني ام، يبقى انت ما ينفعش تكوني يعني محض ان انت يكوني عندك امن. يعني انت يعني انا اخاف احط بنتي او ابني عندك لان انت مش مكان مش امن. فاكيد يعني صاحبه الحضانه دي شردت يعني، واكيد ربنا سلط الناس دي عليكي او سلط الولد ده عليكي لحاجه انت عاملاها، لذلك ربنا فضحك. يعني الحمد لله، اللهم استرنا فوق الارض وتحت الارض يوم العرض عليه، ومن يتقي الله يجعل له مخرجا. وشكرا جزيلا. والعجيبة لما الأم اشتكت لقت أولياء أمور كتير بيشتكوا نفس الشكوى. فمن الطبيعي إن لو واحد بس بيشكي يبقى في حاجة غلط، لكن لما يبقى أولياء أمور كتير جدا كله بيقول نفس الشكوى اللي جاية من نفس ولية الأمر دي، يبقى لازم هنا نقف. لازم هنا لما يجي الطفل يجي يخبط، يا ماما ده حصل لي كذا، يا ماما ده قال لي كذا، حتى لو سنه صدقوا يا جماعه احنا دلوقتي الدنيا ما بقاش فيها. يعني ربنا يحفظنا واياكم يا رب، ويحفظ ولادنا جميعا يا رب من كل سوء. بس فعلا لما يجي الطفل يقول لك حاجه صدقي ودوري وشوفي ايه. لازم يكون الطفل لازم يكون في مأمن، ده حق من حقوقه. شكرا جزيلا لكم.